بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أهلا وسهلا، أمسية سعيدة في هذا المساء هذا. إن شاء الله نشوف معكم واحد المقابلة على بشكل سريع بين رضوان وبريطاني، جون فرانكو بريطاني في دوري زيفيو الدولي بفيرونا. إذا على بركة الله نبداو كافالي اف 6 كافالي اف 3 دي 5 دي 4 او 6 E6 E3 fou D6 fou D6 C4 C6 cavalier F3 F5 5 C5 C5 fou C7 fou C7 H4 H4 cavalier F6 fou D2 fou D2 dame E7 dame E7 B4 B4 cavalier B17 B5 مرة أخرى B5 تيروك دام A4 خروج مغامرة E5 أو تكسير الحماية ديال السونتر E5 B برون سي E prend D, C prend B7, C prend B7, faux prend B7, C, C6 راح ندو بيضة في نوصل كافاليي C5. كان مرة أخرى أنه تكون واحد المغامرة، ولكن كان تحسبا أنه نضرب هنايا ناكل ياكل لاتور ناكل. إذن في هذه الحالة هذه نقدر ناكل يعني جوج قطعات فو ولا تور في لا دام. ولا تور في لدى، لأنه فيه عملية حسابية شيئا ما هوش نغامر بهذه القطعة هذه. فدام برون بيكات دام برون بيكات فو برون سي6 كافاليي B5 faux B6 faux B4 كذلك faux B4 cavalier F E4 cavalier F E4 cavalier F E4 tour C C1 F4 مرة أخرى الهجوم على في الجناح هذا الملك. كان المفروض مرة أخرى أنه يلعب بالفو أو إذن كافاليي E5 مرة أخرى نطلب الفو ونهدد العظام. ما فو B7. إذن هنايا B7 كان المفروض مرة أخرى أنه
نقوم بواحد ديفياسيون ديال لا دام. كانت واحد لا ديفياسيون ديال لا دام، ولكن ما شفتش فيها، يعني كان عليا المفروض نجيب الحصان هنا بلا تور تياكل بلا دام، ياكل بلا دام. في هاد الحالة أولا ناكل ليه الحصان. هذا هو لا ديفياسيون اللي كان عليا المفروض نديرها. كان عليا نقوم بهاد العملية هادي، ياكل هو بلا دام، نفترضو ياكل بلا دام تناكل ليه الحصان ديالو، تياكل تناكل تياكل تناكل. هنا تيبقى عندي تعطي كاليتي ومنطون تربح واحد لا بوزيسيون. اذا تنقوموش بهاد العملية هادي. قمنا ب كافاليي نو فو بي7 اف 3، دفعنا على الحصان اللي عطيناه هاد لاكاز هادي، و فيما بعد انه تغير المقابلة بشكل اخر. كافاليي تطلب لا تور. في هذه الحالة هذه مجبر انني نخلي ليه لا تور، لانه عنده هاد الفو هذا ممكن يقضي عليا. الى جيت بلا تور هنايا ممكن نضرب الحصان ونجيب الفو ديالو هنا وعاد طرد لي هاد الفو هذا. اذا هذا مغامرة مبغيناش، قدرنا نخليو ليه هاد لا كاليتي هادي، قطعة مش كاليتي. فو برون سي 3، فو برون سي 3، فو برون سي تور برون سي. إذا تور برون سي 5، كافاليي برون تور دام روا، تيجي في هذا الاتجاه هذا روا هو دي ان، كافاليي اف دوي روا اف دوي، روا او دوي تور سي 8، تور سي 8، كافاليي جي 6. كافاليي جي 6 غادي اما الى في حالة ما كان هنا ولا تندو بالمات. الى رجع هنايا تنديرو شاه تندير ليه لا تور. اذا في هذه الحالة هذه في حالة ما جانا لا ميم شوز تنديرو شاه، لان عندي دائما تندير شاه وتندير لا تور. عندي هذا الحصان طالب هنايا وهذا لا تور، ولا البيض حامي هنايا، والحصان دائما ما عندوش فين يلعب. اذا تيكون عندي لافونتاج دائما. اذا في هذه الحالة هذه كافاليي جي 6 تور برون سي 7 تياكل تناكل، تور برون سي 7، كافاليي برون اش 4 تور سي 8 سي دوي. كما تتشوفوا المقابلة انها روا او ان فو سي دوي. هنا ارتكبت الخطأ، معرفتش كيفاش ارتكبت الخطأ، واش جا شي لعبة يعني مباغتة، ما فهمتش شنو اللي وقع. هو انني لعبت جوج لعبات في نفس الوقت. لعبت هادي بحال ما نقولوا لعبت بهذا الشكل هذا. هذا هو اللي لعبت دماغيا، لعبت بهذا الشكل هذا. وهذا خطأ تيرتكبوه بزاف ديال اللاعبين. اذا عوض انني نقوم بالفو هو الاول، اما الا كان تنطلب عاد نلعب بالحصان ديالي، لكن انا اخطأت لعبت بالحصان. اذا هذا هو الخطأ اللي عطيت فيه قطعة
إذا هنا قلنا كافاليي، قلنا كافالي اف 5، كافالي اف 5 تور برون اف 5 هو الخطأ. عاد لعبت الفو دي 3 كافالي برون دي 3. إذا هنايا هذا هو المشكل اللي وقعت فيه في عوض. إذا في هذه الحالة هذه دام برون دي 3 كما تلاحظوا عندي جوج قطع مطلوبات. اعمل على هذا الشكل هذا. إذا من خلال هاد البوزيسيون هذه كان المفروض نو كلت يعني دام برون سي دوي تور برون 3 اف دوي فو برون بي 5 دام اف 5 تور 3 و جي 1 فو سي 4 بطبيعة الحال فو سي 4. مرة أخرى درت A3 مفروض ندير A4. أنا درت A3 ندير A4 حتى إلا جا طلبو ممكن ميقدرش هو يدفع بهاد الفو هذا لأنه ندير ليه شاه نعاود شاه ندير ليه قطع. إذا لعبت هاد القطعة هادي هكا سي 3 تور أدوي دام برون اف 4. هو ما صالحيش هداك البيضاق تما يبقى. دام برون اف 4 تور برون A3 دام بي 8 دام بي 8 روا اف 7 و اف 7 دام سي 7 روا او 6 دام برون جي 7 A5 لاحظوا A5 دام برون دام H6 يشيك روا دي 7 دام برون A7 يشيك روا سي 6 لاحظوا أنه الآن صاحبنا غادي يتقدم عند البيضاق ديالو باش يحميه ومن طون يتجنب الخطورات ديال هاد الشاه مثلا وتمشي بلا تور او شي حاجه. اذا دام سي 6 دام او 7 دام او 7 طبيعة تور. المفروض انا نمشي بالبيضاق ولكن هذا وحده من الاخطاء ديال التكتيك. يعني المقابله كان التوقيت يعني ضعيف، التوقيت قليل، وكان يعني ما كان يعني باش نربحو اكثر الوقت، وهذا اللي جعل نوقعوا في الاخطاء ديال البيادق ما يلعبوش. يعني كان المفروض الابيادق يمشيو مع بعضهم عوض باش نجيب لو روا ديالو هنايا. كان المفروض في هذه اللحظه هذه اللي انا هنايا كنمشي بالبيضق ونتبعو البيضق الاخر ويمشي معاهم لو روا وباش ندهي شويه ونمشي في المقابله مزيان. هذا واحد من ثالث خطا اللي تندير. قلنا دام او 7 تور دي. اذا النتيجي كما تشوفوا في هاد لابوزيسيون هادي ما عنده حتى شي مشكل، يقدر يجيب الفو ديال البيضق ديالو هنايا وما يبقى عندوش حتى شي اشكال. يعني هنا مفروض انا نهاجم بهاد البيضق باش نربح المقابله. اذا هذا هو الخطا اللي ارتكبنا. تور اف 4 رغم ان جات غلطه شويه. تور دي 1 يشاك روا
D1 roi H1, non, roi H, tour D1 roi H doué D4. تيبان لأنه مفروض نمشي، لكن أنا خطأ هذا هو اللي ارتكبت. دام سي دام أو8، دام أو8 إيشيك، دام أو8 روا B6، roi B6، roi B6 دام A4. كما تلاحظوا تلعب بقينا دينا تلعبو بشكل غريب. تور C1، تور C1، تور C1 لأنه حمل تور. تور C1 دام A3، دام A3 تور D1، تور D1 دام B2، دام B2 شيك، دام B2 روا C5 تيتحمى مع دام C5. دام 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 A3، دام A3، دام A3 B5 دام C، دام B2 échec، dame B2 échec roi A4، roi A4، roi A4 dame C2 échec. الأخطاء كما تلاحظوا فو B3 dame C6. يعني تلاحظوا مثلا عشوائية دام C6، يعني الوقت ما كانش عندنا الوقت باش الواحد يفكر، يعني باش ينفذ نقلة ممتازة. روا A3 يعني كان واحد السرعة كثيرة. دام C5، دام C5 يشيك روا B2، روا B2 دام A5 كما لاحظتوا خلى لي البيضاء لأن كان الوقت متيسمحش. D3، D3 دام E5، دام E5 يعني دام E5 روا C2، روا C2 كما تلاحظوا هنايا في هذه اللحظة هذه راه لابارتي نيل. روا C2 دام C5 إيشيك. ومرة أخرى ديما القطعة تبقى تيلعب بهاد لي كاز هادي، سينو غادي يلعب بهادي ويدير شاه هنايا ويدخل يضام. و جميع الحالات غادي يكون بات. إذا في هذه الحالة هذه المقابلة تعادل وكانت سريعة جدا. شكرا على المتابعة وتحية لي منكم من قناة الشمولية، ونتمنى لكم فرصة ممتعة إن شاء الله باش تفاداو هاد الأخطاء السريعة اللي تتكون، خصوصا الوقت اللي ما كانش يسمح، لأنه كانت الوقت ساعة ونص لكل لاعب وضيعنا بزاف ديال الوقت. إذا شكرا على كل هذا، ونتمنى لكم فرصة ممتعة إن شاء الله في مقابلات قادمة إن شاء الله في حول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.